السلام عليكم. بالنسبة لهذا التليفون Galaxy A06 كنت خديته مؤخرا، كنت عوال انني ندير صناعة المحتوى، وانما منين جربت الكاميرا والصور، صراحة الله لقيت الكاميرا الجودة ديالها ناقصه شي شويه، الصور تا هما ناقصين شي شويه. بالنسبة للميكرو حدث ولا حرج، لا علاقه. وباش تاكدت من جوده الصور حطيتهم في واحد الموقع ديال اعاده بيع الصور، يعني شي صور تتلتقطهم بهذا التليفون وتحطهم في داك الموقع وتتعاود فيهم البيع، يعني صوره كيف ما بغات تكون. ولكن ملي حطيتهم في داك الموقع قال لك اسيدي الجودة ديال الصورة ناقصه وما تصلحش لينا وغادي تشوه لينا السمعة ديال الموقع، من الاحسن سير في حالك حتى تشري واحد شي تليفون S25 وديك الساعة راه ما عندك. بالنسبة للجودة ديال الصور ناقصه، الكاميرا حتى هي الخوت، audio راه لا علاقة وصافي، السلاك وصافي. ايوا يسهل الله في شي S25 ولا S26 ولا شي حاجة تخرج جديده، علاش لا، ما نكرهوش.